شنو اغني لك؟ اغنية عراقيه؟ شو تحب؟ اي اغنية؟ اسمه راق، اسمه ايه؟ لا، وعوف الاسم. الاغاني العراقيه، مثلا اغنية هاي الاغنية اللي ضربت عندكم يعني بمصر وبالوطن العربي كله. اسمه ايه؟ اللي هي تعال شبعك حب. اه ماشي. تحبها؟ جدا. حافظها؟ تعالى سمعك حب سمعك حنان. لا. آه. زين، من يغنيها؟ آه. ما تعرف، صح؟ اسمه ايه؟ راح اسمي لك، انا ما راح اسميها. زين، هاي الاغنية الجديدة ما سميني عاشق مجنون. ايوه طبعا. سميني عين مغرم. ايوه. حلو. اكيد طبعا. والله. مين يغنيها؟ اسمه ايه؟ يعني ما تعرف الاسامي. اسمه والله عمي حقك، تدري ليش؟ لان هذا الرجال جاي من مصر ومكافح وزلمه ويشتغل ومعيش عائلته، فيقول لك انا وين يا قصي، وين هاي الاغاني؟ هسه يقول لي بالاغاني. هو عرفها بس ما يعرف، يعني هو يسمع ما اغنية. يخالف. ايوه.